أهلا ومرحبا بكم جمهوري العزيز، جمهور النادي المصري. وانتهت المباراة بفوز المصري 3-2. النهاردة عنوان المباراة: احتياطي المصري فرز أول، بلطوا سيراميكا بالثلاثة. مباراة رائعة وغير متوقعة لرجالة النادي المصري الاحتياطي. النهاردة لعبنا بتمانية ناقصين عن مباراة الزمالك، ورغم كده ودخل فينا أول جون. إنما النهاردة لعيبة المصري كانوا رجالة رجالة. النهاردة كل اللعيبة بصراحة مستواهم عالي جدا جدا. إذ كان الناشئين اللي لعبوا النهاردة عبد الوهاب وأحمد السيد بصراحة هايلين. والنهاردة تألق لعيبة المصري كريم بامبو اللي أخد نجم المباراة، وطميم اللي قدم مباراة رائعة. وكان نفسي الكرة اللي شاطها وجت في العارضة دي كان هيبقى جون عالمي النهاردة بصراحة. وحسن علي عمل مباراة كبيرة، ومحمود حمادة اللي بنقول له ألف سلامة بعد على طول الإصابة كمل المباراة ولعب كرة جميلة جدا لطميم اللي جاب منها الجون التاني. النهاردة أوقفنا انتصارات سيراميكا والحمد لله فزنا، وده كان فوز مهم جدا جدا، وبقول غير متوقع. كلنا، كل جمهور مصر وكل جمهور بورسعيد، حتى المحللين في الاستوديو أول ما شافوا التشكيل قال لك المصري هياكل 3-4 ازاي يلعب. انما اثبتوا احتياط المصري ان هم فرز اول، واستطاعوا ان هم يفوزوا على سيراميكا ويبلطوا سيراميكا. بقول مبروك لجمهور النادي المصري العظيم اللي بيسافر ورا فرقته. بقول مبروك لمستر كامل ابو علي ما بيبخلش على الفرق باي شيء. مبروك للاعيبه المصري الرجاله. مبروك للمدرب الكوكي، ومزيد من الانتصارات.